السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا باشمهندسين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معكم مهندس محمود ابراهيم. باذن الله دي اول محاضرة لنا في الجزء النظري الخاص بكورس الاتش فاك سيستم. لو يا ريت تركز معايا، خاصة لو انت مبتدئ في مجال الاتش فاك، ركز معايا في الفيديو ده مهم جدا. الفيديو ده هديك كمية معلومات وكمية ملاحظات فيه. لو انت عايز تمشي معايا صح، لو انت عايز تمشي في مجال الاتش فاك صح، خاصة لو انت تايه في المجال، ركز في كل كلمة انا بقولها. انا هديك الدورات اللي هتذاكر منها، وهديك الكورسات، وهديك كل حاجة. دول دلوقتي اشهر 3 كورسات موجودين على النت بصراحه، ربنا يقدم في مقدمينها. في دورات كتيره قوي جدا كمان معايا، بس ما ينفعش اديك كل حاجه مره واحده. هتلاقي كميه المعلومات كتيره، هتوه مني. فانا مديك 3 كورسات. ال3 كورسات دولت انت لو ذاكرتهم بس كويس، هتلم حوالي بنسبه 70 80% من مجال الاتشفاك بالنظري الاتشفاك. تمام. فالفيديو ده مهم جدا جدا، ركز معايا في كل كلمه انا بقولها. طيب الفيديو ده عباره عن ايه؟ هنفهم ايه هو الاتش باك سيستم بمعنى صح كتعريف عمومي، وايه هو تعريف الاتش باك سيستم. وهناخد شويه اجزاء كده، يعني السبليت والكونسبت والكلام ده كله هنفهمه مع بعض دلوقتي بالتفصيل. طيب الاتش باك سيستم ايه هو الاتش باك ديت، او هو اختصار لايه؟ الاتش اختصار لهيتنج، والفي اختصار لفنتيليشن، والاي اختصار للاير، والسي اختصار لكونديشننج. فلما اجي اقول كده مع بعض، هقول له هو هيتنج فنتيليشن اند اير كونديشننج سيستم، هو انظمه التهويه والتدفئه وتكييف الهواء. تمام، ده تعريف الاتش فاك سيستم. طيب محتويات الكورس ده كده، حتى كمان منظم لك الدنيا هنا اهو. قال لك الكورس ده عباره عن ايه؟ اول حاجه نتكلم فيها مع بعض اللي هي اللود استيميشن، اللي هي حساب الاحمال الحراريه. وطبعا اتكلمنا مع بعض، قلنا عندنا نوعين من الاحمال، يا اما احمال بنحسبها يا اما يدويا، يا اما عن طريق برنامج الهاب. يدويا طبعا بيكون نسبه الخطا ممكن توصل ل 30 40%، فنسبه خطا كبيره جدا. ممكن رقم واحد بس كده تغلط فيه، او تبدل رقم مكان رقم، او على غلطه آلة تبوظ لك الحمل الحراري بتاعك كله من البدايه للنهايه. قال لك لا، بدل ما احنا شغالين على الاحمال اليدويه وطبعا هنشتغل بكود قشري، لا احنا هنشتغل على ايه؟ على برنامج الهاب. شغالين حسابنا كله على برنامج الهاب. تمام. طيب تاني حاجه، نتعرف على بعض ايه هي انواع انظمه التكييف المركزي. انواع انظمه التكييف المركزي اللي هو التشيلد ووتر سيستم والدايركت اكسبانشن سيستم. تمام، هنفهم مع بعض كل واحده فيهم بالتفصيل. طيب اول حاجه، احنا لغايه دلوقتي لسه شغالين في حساب الاحمال الحراريه باستخدام برنامج الهاب. فانا قلت عمال ما نخلص شرح برنامج الهاب نكون خلصنا الجزء النظري الخاص بنظام الاتش فاك، بحيث ان انا ابتدي شغل الديزاين على طول. تمام. طيب تالت حاجه هنشتغلها مع بعض ايه؟ اللي هي الاير اوتلتس، اللي هي الاير تيرمينالز بمعنى اصح، اللي هي مخارج الهواء، اللي هي الديفيزورات. ازاي اعمل سيلكشن واخد نوع الديفيزور اللي انا هشتغل عندي بيه، هل هو بقى سكوير ولا سيركولار ولا نوع ايه بالظبط، اللي هي تحديده يا اما عن طريق الكتالوج يا اما الديزاين، تعمل بقى اللوكيشن والنمبر والطيب والسايز. كل الكلام ده هنشتغله مع بعض بالتفصيل. رابع حاجه هنشتغل مع بعض اللي هي الداكت ديزاينز، داكت ديزاين اللي هو باستخدام برنامج الداكت سايزر، يعني ازاي نحدد ابعاد الضغطات، وهل احنا هنشتغل بقى على الريكتانجلر ولا السيركلر. الريكتانجلر ده لا اشهر نوع شغال دلوقتي، سواء كنت في مصر او خارج مصر، دي اشهر الانواع. ليه؟ لانه سهل في التركيب، سهل في عامل الشكل بتاعه، سهل في كل حاجه. فالاغلبيه الشركات دلوقتي شغاله بمين؟ بالنوع الريكتانجل. بس في شركات برضه شغاله بالنوع ايه؟ السيركولار، اللي هو النوع الدائري. تمام. رابع حاجه اسمها الدكت كونستراكشنز. طبعا بقى الدكت ده بيتكون بيت اللي هو الصاج والكوع، حاجه اسمها برانش وحاجه اسمها تيك اوف. تيك اوف دي مهمه جدا جدا جدا، هنفهمها مع بعض بعد لما نوصل لها بالترتيب. تمام. شويه حاجات كده، ديت الحاجه التاسعه. طبعا بقى حاجه اسمها الدكت تيست، اللي هي السموك الدكت كونكشنز والدكت انسوليشنز. كل الحاجات دي مهمه هنشرحها مع بعض بالتفصيل. وحاجه اسمها ايه؟ الشيلد ووتر سيستم، اللي هو الشغل الاساسي بقى كله في النهايه خالص. الشغل الاساسي كله في النهايه ان نتعلم ازاي نعمل سيلكشن، سواء كان للفان كويل يونت او الاير هاندلنج يونت، وازاي نعمل سيلكشن للشيلر، سواء هو من النوع اير كولد شيلر ولا ووتر كولد شيلر. تمام. طيب نفس التقسيمه برضو موجوده في الكورس ده. طبعا الكورس ده كورس مهم جدا جدا فوق ما تتخيلوا. الاثنين دولت قريبين من بعض. الكورس اللي كتبه المهندس وليد محمد والكورس اللي كتبه المهندس محمد احمد الموزي، الاثنين دولت بيتكلموا بنفس الفكره بنفس الترتيب. انت لو عايز تذاكر انصحك بالاثنين دولت، انصحك بالاثنين دولت. طبعا ده انت هتاخد القدر الاكبر منه من الاستفاده من البدايه والنهايه. طيب الكلام اللي في النص ده عباره عن ايه؟ عباره عن لك ازاي تحسب الاحمال الحراريه باستخدام بقى برنامج اليدويه، والكلام ده كله مالكش دعوه بالاحمال اليدويه. تاني، مالكش دعوه بالاحمال اليدويه، احنا شغالين ببرنامج الهي. طيب هل لما انا أجي اشرح انا بقى هشرح من هنا؟ لا، ده انا سيبه لك انت اللي اقراه للاطلاع فقط. اقرا كده البي دي افات ديت واحده واحده بكل سهوله. تمام. طيب
الكورس هنا برضو بص هنا منقسم لك الدنيا ازاي. قال لك اول حاجه حساب الاحمال الحراريه اللي هي الهيت لود كالكوليشنز. تمام. طبعا احنا شغالين لغايه دلوقتي الاحمال الحراريه باستخدام برنامج الهاتف. النهارده هنتكلم على تاني نوع او تاني ايتم معانا اللي هو انظمه تكييف الهواء اللي هي الاير كونديشننج سيستم او الاتش فاك سيستم. المحاضره الجايه هتكون عباره عن التهويه، طبعا هشرح من افتح البي دول بعد كده قصاد بعض. هفتح البي دول قصاد بعض، هنا التهويه هنا التهويه. هنا انا النهارده هشرح الاير كونديشننج سيستم، هنا برضو ايه اللي هو الاير كونديشننج سيستم او الاتش فاك سيستم. هتلاحظوا ان الاثنين دولت قريبين من بعض. طيب ايه هو بقى الاتش فاك سيستم او بيتكلم عن ايه؟ واحده واحده كده مع بعض. اللي هنا هو اللي هنا، اللي هنا هو اللي هنا، والاثنين قريبين من بعض. فانا هسيب لكم اللينكات بتاعه المحاضرات او الكورسات ديت تحت في الديسكربشن خاص بالفيديو من تحت. انت هتدوس على اللينك تقدر تحمل الفيديوهات دولت وتذاكر منهم بكل سهوله. تمام. طيب شرح النهارده هنا ممكن هتتطرق برضو الى الكورس ده. تمام. طيب اول حاجه معانا اللي هي حساب الاحمال الحراريه. طبعا عندك يدويه، عندك من طريق برنامج الهاب. احنا ملناش الحاجات دي كلها. طبعا انا فرقت ما بين الكلام ده كله، وايه هي الاحمال الداخليه وايه هي الاحمال الخارجيه وايه هي احمال التهويه. كل الكلام ده انا اتكلمت فيه وانا بشرح البرنامج الهاب. تمام. وانا عندي نوع من الاحمال، يا اما حمل محسوس يا اما حمل كامل، يا اما سنسبل هيت يا اما ليتنت هيت. وفرقت ما بين السنسبل هيت والليتنت هيت في الفيديو بتاع المره اللي فاتت. تمام. وانا بشرح الوولز والروفز في البرنامج الهائي. انا ما يهمنيش الكلام ده كله، كل الكلام ده انت تقراه واحده واحده كده مع نفسك. تمام. انا هخش على طبعا هخش على الشباك سيستم على طول. طبعا الاتجاهات بتاعت المبنى بتاعتك معروف، لازم تكون عارفها. وطبعا هنتعرف عن الطرف لما نيجي نفتح ملف المعماري بقى ونيجي نشتغل على برنامج الاوتوكاد. طبعا هنشتغل على برنامج الاوتوكاد وبرنامج الريفت، بس اول مشروع هنصممه على برنامج الاوتوكاد. لازم تكون عارف اتجاه المبنى بتاعك فين، هل هو في اتجاه الشمال ولا في الجنوب ولا في الشرق ولا في الغرب، ولا الشمال الشرقي ولا الشمال الغربي، ولا اتجاهه فين بالظبط. تمام. لا خلي بالك من الاتجاهات ديت لان اتجاه المبنى بيفرق معاك جدا. طيب كل ما اتجاه المبنى في اتجاه الجنوب طبعا درجه الحراره هتكون اعلى. طيب لو في اتجاه الشمال درجه الحراره هتكون اقل شويه. تمام. يعني اتجاه الجنوب دايما بيكون درجه الحراره اعلى، بعده اتجاه الشرق. تمام. بعده اتجاه الشمال، بعده اتجاه الغرب. دي الاتجاهات الاساسيه اللي انت هتشتغل عليها. هتعرف اتجاه المبنى بتاعك سواء بقى كان في الشمال ولا في الجنوب ولا في الشرق ولا في الغرب. تعالى بقى كده نخش على محاضره النهارده اللي هو الاتش فاك سيستم او ايه هو انظمه التكييف المركزي عموما. تمام. اللي هو الباب الثاني اسمه ايه؟ انظمه التكييف الهواء، اير كونديشننج سيستمز. تمام. طيب اول حاجه الاير كونديشننج سيستم ده عباره عن ايه؟ اول حاجه تعالى نتعرف مع بعض على انواع التكييف المركزي، اتش اير كونديشننج تايبس او الاتش فاك تايبس. انا عنده نوعين من الاتش فاك سيستم، يا اما دايركت اكسبانشن سيستم اللي هو اسمه الدي اكس سيستم او الشيلد ووتر سيستم. طيب دلوقتي انا عندي كام نوع؟ عندي نوعين اساسيين من انظمه تكييف الهواء، يا اما دايركت اكسبانشن سيستم او اسمه دي اكس سيستم او الشيلد ووتر سيستم. خلينا في الشيلد ووتر، خليه كمان شويه. دلوقتي نمسك اول حاجه اللي هو اسمه ايه؟ دايركت اكسبانشن سيستم. عباره عن ايه او بيتكون من ايه؟ بيتكون من حاجتين اساسيتين، هما حاجه اسمها الباكج يونت اللي هي عباره عن الوحده اللي هي كتله واحده اللي هي الوحده الداخليه والخارجيه، بيكونوا مع بعض ككتله واحده ككتله واحده. وتاني حاجه اسمها السبليت يونت. السبليت يونت ديت عباره عن وحدتين، وحده خارجيه ووحده داخليه. ديت عباره عن باكج يونت اللي هي وحده متصله، وحده مع بعضها كتله واحده، اما ديت وحده منفصله. طيب الباكج يونت ديت عباره عن ايه؟ عباره عن نوعين، اللي هي اما الويندو اللي هو نظام الشباك او تكييف الشباك، اللي بتلاقي الوحده الداخليه والخارجيه الاثنين مع بعض تلاقيها كده واخده نظام حيز كده، بتديلها مساحه دي متر في متر كده عشان تركب تكييف الشباك او تكييف الويندو. طبعا النظام ده كان موجود قديم قوي، دلوقتي مش منتشر. ليه؟ هنفهم مميزاته وعيوبه دلوقتي، هنفهم كل نوع بالتفصيل من دول. طيب السنترال باكج دي حاجه شبيهه من التكييف المركزي، حاجه شبيهه من التكييف المركزي. السنترال باكج والسنترال سبليت الاثنين بسميهم تكييف نصف مركزي، بستخدم فيهم عباره عن دكتات، بستخدم فيهم ايه؟ دكتات. طبعا ده السنترال باكج دي اما بيستخدم في الروف توب او حاجه اسمها فيرتيكال. تمام. هنفهم مع بعض يعني دول دلوقتي بالتفصيل. طيب السبليت ده عباره عن ايه؟ يا اما سنترال سبليت وقلنا حاجه عباره عن برضه عن نصف تكييف مركزي او تكييف نصف مركزي. تاني نوع اسمه ميني سبليت. ميني سبليت ده عباره عن ايه بقى؟ اللي هي كل انواع اجهزه التكييف اللي انت بتستخدمها بقى في المنشات السكنيه او العماره او الجوامع او كنائس او اي حاجه او مطاعم او فنادق.
كل التكييفات اللي انت شايفها في الاماكن دي كلها عباره عن تكييف من الميني سبليت، اللي هي التكييفات المنفصله اللي بتكون من وحدتين، واحده خارجيه والواحده داخليه. الدي اكس سيستم او الدايركت اكسبانشن سيستم عباره عن ايه؟ اللي انا ببرد الهواء عن طريق الفريون مباشره، عن طريق مواسير الفريون دي. طبعا بيكون مواسير الفريون بيمشي في مواسير طولها قليل، طولها قليل ما بتمشيش مسافه طويله. طيب لو انا مثلا المواسير بتاعتي انا عايز انقل الفريون من مثلا مسافه حوالي 5 متر أو 10 متر أو أكتر من كده كمان، طبعا عمال الفريون منتقل من الوحدة الخارجية للوحدة الداخلية هيكون فاقد قيمته، هيكون فاقد جزء من درجة البرودة بتاعته، فهيتأثر بدرجة الحرارة بتاعت مين؟ بتاعت الهواء الجوي. فأنا بستخدم أنا وسيط تبريد بسميه المياه، فالوسيط التبريد اللي أنا بسميه المياه اللي هو التشيلد ووتر سيستم. يبقى الدي اكس سيستم او الدايركت اكسبانشن سيستم بيتم تبريد الهواء عن طريق الفريون مباشره، اما هنا بيتم تبريد الهواء عن طريق المياه المثلجه ثم يتم تبريدها عن طريق الفريون. تمام. فانا ببرد الميه الاول بالفريون، بعد ما برد الميه ببرد الهواء. وصلت؟ تمام. طيب الدي اكس بقى عباره عن ايه؟ او ايه الفرق ما بين الدي اكس سيستم والتشيلد ووتر سيستم؟ مميزات وعيوب كل واحده. الدي اكس سيستم اللي هو مميزاته اللي هو تكلفه الشراء بتاعته رخيصه. لما تيجي تشتري مثلا نظام تكييف اللي موجود في كل البيوت ده هتلاقي ان سعره قليل، حوالي 3000 5000 جنيه. تمام. طيب الصيانه بتاعته برضه سهل، تقدر تعمل له الصيانه بكل سهوله. عيبه حاجه واحده بس، ان لما تيجي تشغله بيسحب كهرباء كتير قوي، فعالي التكلفه، تكلفه التشغيل بتاعته عاليه. هنا اللي موجود هنا عكس هنا. طيب هنا لو انيشال كوست، هنا ايه؟ هاي انيشال كوست. في التشيلد ووتر سيستم بقى تلاقي تكلفه الشراء عاليه جدا، عاليه جدا، ممكن توصل لملايين، المبنى بتاعك كبير قوي. طيب هنا كان هنا الهاي راننج كوست، كانت تكلفه الشراء تكلفه التشغيل بتاعته عاليه، اما هنا تكلفه التشغيل بتاعته قليله. هنا الايزي فور مينتنس، الصيانه بتاعته سهله. هنا كومبليكيتد مينتنس، الصيانه بتاعته مالها معقده، الصيانه بتاعته معقده. طيب تعالى نشتغل بقى كده او نمسك واحده واحده كده. اول حاجه نشتغل ايه؟ على الدايركت اكسبانشن سيستم اللي هو نظام التمدد المباشره عن اللي انا ببرد بيه الهواء مباشره عن طريق ايه؟ عن طريق الفريون. اول واحده فيهم اللي هو اسمه الويندو تايب، اللي هو الشباك الويندو، اللي هو تكييف الشباك. تكييف الشباك ده عباره عن ايه؟ مكون من قطعه واحده من كل مكونات دايره التبريد بقى، اللي هي الكمبريسور والكوندنسر والاكسبانشن فالف والايفابوريتور، كلهم كده موجودين في بعض في كتله واحده او قطعه واحده. تاني حاجه بقول لك ارخص انواع اجهزه التكييف، فعلا رخيص جدا كمان وسائل الصيانه وسائل التركيب. صوت عالي، ليه صوت عالي بقى؟ طبعا لما تكون انت قاعد جنبك كده وجهاز التكييف شغال جنبك، الوحده الداخليه مع الوحده الخارجيه، طبعا صوت الكوندنسر او المكثف او الكباس بتاعك صوت عالي، فبيعمل لك ازعاج للناس بيعمل ازعاج للناس الموجودين جوه الغرفه او اللي ساكنين جنب جهاز التكييف. طيب غير شائع الاستخدام حاليا بسبب عيوبه. ايه هي عيوبه بقى؟ ان بياخد حيز كبير قوي، انك بتضطر انك تفضله مساحه من الحيطه وتلاقيه طالع كده جوه الاوضه شويه او جوه الغرفه اللي انت هتركبه فيها شويه. تمام. قدراته صغيره قوي، حيث يوجد منه ساعات صغيره جدا، من حوالي من 2 ل 4 طن تبريدي، من 2 ل 4 طن تبريدي، وما بتوصلهاش كمان، اخره حوالي كام؟ 2 ونص طن تبريدي، 2 ونص طن تبريدي. طيب الويندو طيب ده طبعا الويندو طيب بيقول لك الحمل بتاعته من حوالي من 12,000 بت بر اور، ال 12,000 بت بر اور بتساوي 1 طن تبريدي بتساوي 1 حصان. تاني 12,000 بت بر اور بتساوي 1 طن تبريدي، اللي هي بتساوي كام؟ 1.5 حصان. قال لك قدراته من أول 12,000 بت بر اور اللي هي حوالي 1 طن تبريدي إلى 24 بت بر اور اللي هي حوالي كام؟ 2 طن تبريدي، اللي هو بالشكل ده كده. ده الشكل بتاع الويندو طيب. طبعا بقى الوحده الداخليه مع الوحده الخارجيه كلهم مع بعض، وصوت الكباس اللي هو الكمبرسور شغال هنا جنبك، فبيعمل لك ازعاج، بيعمل ازعاج للناس اللي موجودين حواليك. فده طبعا مش منتشر دلوقتي، مبقاش يستخدموه زي الاول. تاني نوع معانا اسمه ايه؟ اسمه الهاي وول تايب. ايه هو الهاي وول تايب؟ اللي هو التكييف اللي موجود في كل البيوت في كل حاجه. التكييف الموجود اللي هو ده صورة التكييف اهو، ده التكييف الموجود في أي مبنى سكني موجود. واحد قال لك أنا عايز تكييف، يروح يجيب التكييف ده، يروح يجيب التكييف ده. هو جهاز تكييف يتم تركيبه على الحائط. طيب عبارة عن إيه؟ عبارة عن قطعتين أو وحدتين، واحدة خارجية وواحدة داخلية. الوحدة الخارجية بقى بتحتوي على الكمبرسور والكوندنسر والاكسبانشن فالف، طبعا تحتوي على مروحة. والوحدة الداخلية بتحتوي على ايه؟ تحتوي على ايفابوريتور، والايفابوريتور ده برضه جواه مروحة. الايفابوريتور ده بيسحب لك الهواء جوه الغرفة اللي انت عايز تكيفها، بيعمل له بيلف على ملفات التبريد بتاعت الايفابوريتور، وبعدين بيدفع لك الهواء تاني داخل الغرفة. دلوقتي الوحده الخارجيه بتعتمد على الكمبريسور. طبعا الكمبريسور بقى كده وانت قاعد كده انت مش سامع صوت الكمبريسور، مش سامع صوت الضغط اللي عندك، فطبعا ما بيسببلكش ازعاج. طبعا دي ميزه حلوه جدا فيه كمان. تمام.
طيب قدراته من حوالي 1.5 حصان اللي هي حوالي 1 طن تبريدي إلى 5 حصان اللي هي حوالي 3 طن تبريدي. حوالي كام؟ 3 طن تبريدي. طيب أشهر استخداماته بيستخدم طبعا في المباني الإدارية والسكنية والمحلات وغيرها. الشركات المصنعة ليه اللي هي كارير وال جي ويورك وتوشيبا. تمام. طبعا كل الكلام ده تقدروا تقروه واحدة واحدة كده، بحيث عمال ما نيجي نشتغل ديزاين على البروجكت بتاعنا تكونوا انتوا فاهمين احنا بنتكلم في ايه وايه هي انواع التكييف. طيب تالت نوع معانا اللي اسمه السيلينج فلور تايب. السيلينج فلور تايب اللي هو بيتركب يا اما في السقف يا اما في الارض. طبعا السيلينج فلور تايب ده ما ينفعش يكون في سقف معلق، ما ينفعش يكون في سقف معلق. طب لو انا عندي في المبنى بتاعي سقف معلق يبقى لازم استخدم الفلور. انا عندي منه نوعين، يا سيلينج يا فلور. انا لو عندي سقف معلق ما ينفعش استخدمه في السقف، فانا هستخدمه في الفلور. وعشان احطه على الارضيه لازم احطه على ارتفاع لا يقل عن 20 سم عن سطح البلاطه، عن سطح البلاطه. ليه؟ بحيث ان المروحه بتاعتي ما تسحبش معايا اتربه وغبار تخش تبوظ لي الدنيا جوه، تخش تبوظ لي الدنيا جوه. اقروا كل الكلام ده كله كده بحيث انك تقدروا تكونوا فاهمين احنا بنتكلم في ايه. تالت حاجه اسمه فلور ستاندنج تايب. اللي ايه هو الفلور ستاندنج تايب؟ ده عباره عن اللي هو الكابينه او الدولاب اللي بيستخدم في الجوامع بقى كده والمطاعم الكبيره والفنادق. ده هو ده بالشكل ده كده. خش كده اي جامع هتلاقي نوع التكييف ده موجود فيه. طيب هل هو جهاز التكييف كده بيشغل كده لوحده وخلاص مش معاه اي حاجه؟ قال لك لا، معاه مراوح. المراوح دي وظيفتها ايه؟ وظيفتها اللي هي توزع لي الهواء البارد الخارج من وحده التكييف ديت اللي هي وحده الدوليه. طيب طبعا بالنسبه للجامع كده، وليكن مثلا ان ده موجود في احد اركانه، وليكن مثلا اللي هو الاطار الاحمر ده كده، ده كده الجامع من الداخل، ده مساحه الجامع من الداخل. انا حطيت التكييف هنا. تمام. طيب هل التكييف هنا هيأثر على الناس المحيطه بيه بس؟ طب هنا مش هتأثر قوي، هنا ممكن ما تأثرش خالص، وهنا برضه نفس الموال. طيب انا عايز اوزع الهواء الخارج من وحده التكييف دي، فبجيب له مراوح. المراوح ديت لو المساحه بتاعتي كبيره ممكن اركب مراوح في الاركان الاربعه كلها، بحيث ان المروحه انها تضخ الهواء البارد توزعه مع مروحه انها تضخ الهواء السخن مع ده مع ده، يعمل لي ميكسنج للهواء كله، فيعمل لي بروده للهواء اللي داخل المكان، بحيث اقدر احصل على درجه الحراره اللي انا عايزها داخل المكان. وصلت؟ طبعا الكاسيت ده بقى طبعا ده اشهر استخدامات. طبعا بيستخدم فين؟ في الاسقف المعلقه اللي بيشبه السكوير، يشبه السكوير ديفيوزر اللي هو الاير تيرمينالز. طبعا الاير تيرمينالز ده هنتكلم عنها بالتفصيل لما نوصل لها. يا ريت تقروا الكلام ده. هو الكلام هنا كلام كتير، ممكن يبان اللي هو كتير، بس الكلام مهم جدا. كل الكلام ده لازم تقراه، لازم تقراه. هسيب لكم طبعا اللينكات بتاعت البي دي افات دي كلها والكورسات دي تحت في الوصف الفيديو من تحت، بحيث انك تقدر ترجع لها بكل سهوله. تالت نوع اسمه السي سي دي او السيلينج كونسيلد داكت، اسمه سي سي دي. تمام. سيلينج كونسيلد داكت طبعا بيستخدم فيه دكتات بقى كده قدرتها حوالي قدرات عاليه جدا، ممكن توصل ل 7 طن تبريدي، 7 طن تبريدي، قدرات عاليه كمان. فممكن انت الاوضه ديت مثلا تحتاج 1 طن تبريد، اللي جنبها تحتاج مثلا 2 طن تبريد، اللي جنبها 3 طن تبريد، وهكذا. ممكن اوزع الهواء الخارج من الكونسل ديت عن طريق ضغطات، بنسميها تكييف نصف مركزي. دي برضو بنسميها ايه؟ نصف مركزي. اقروا كل الكلام ده كله، طبعا كلام بالعربي، طبعا مش محتاج ترجمه ولا اي حاجه، بس اقرا بعناية. حتى لو هتقرا لك في اليوم صفحه او اتنين تعرفك بس كده نوعين ثلاثه كده في اليوم، بس تستوعبهم قدر الاستيعاب، تمام. احنا لغايه دلوقتي شغالين على الدي اكس. دي كلها انواع دي اكس سيستم او الدايركت اكسبانشن سيستم. طيب السنترال باكج يونت اللي هي عباره عن كتله واحده اللي احنا اتكلمنا عليها، اللي بتتحط فين؟ بتتحط فوق السقف، اللي هي بالشكل ده كده. بتتحط فوق السقف، طبعا بقى تاخد منها ضغطات بقى كده وتنزل توصلها بتاع، شبه المركزي بالظبط. نفس المركزي بالظبط، نفس الشغل بتاع المركزي، بس هنا بقى مفيش بلا تشلارات ولا اير هاندلنج يونت ولا فان كول يونت ولا الكلام ده خالص، فبسميها نصف مركزي ايضا. وانا برضو سبليت سنترال يونت برضو نفس الفكره اهي. سنترال سبليت يونت نفس الفكره برضو، بسميها ايه؟ بسميها نصف مركزي. ازاي نعمل بقى سelection اوف الاير كونديشننج؟ طب ازاي دلوقتي انا احدد نوع الكونديشننج اللي انا هشتغل عليه ايه؟ هل هو بقى من النوع دي اكس سيستم ولا تشيلد ووتر سيستم؟ بعد ما حسبنا الأحمال الحرارية وعرفنا مثلا إن المكان بتاعنا ده محتاج كام طن تبريدي وكام سي اف ام والكلام ده كله، عايزين دلوقتي نعمل سيلكشن. طيب بنعمل سيلكشن ازاي؟ على حسب الكتالوج اللي احنا شغالين عليه. دلوقتي أغلبية الكتالوجات اللي احنا نشتغل عليها يا إما من النوع كارير يا إما من النوع شركة تانية
اما من النوع كارير، اما من نوع شركه تانية اسمها ايه، اسمها ايجاد. طبعا احنا ممكن نشتغل على ايجاد او كارير، الاثنين معانا صح، الاثنين صح، مش ممكن تقدر تشتغل بيهم. بس في حاجه اسمها ايه، اسمها تمبريتشر فاكتور. طبعا كل الكلام ده كله ازاي تعمل سيلكشن او تختار كل نوع من انواع اجهزه التكييف اللي هم الثمانيه اللي احنا اشتغلنا عليهم دلوقتي دول. تمام. يقول لك ازاي تختار التكييف ده اللي هو شغال بالطريقه ديت، سواء كونسيلد بقى او كاسيت او هاي وول او مهما كان نوع. تقدر تقرا كل الكلام ده. هو طبعا الحسابات، الحاجات دي كلها هتفيدك انت، هتفيدك انت ازاي تخش الكتالوج وتطلع الحاجات دي كلها. باذن الله الفيديو الجاي هعلمك ازاي تعمل سيلكشن، سواء بقى مثلا للسي سي دي اللي هو اللي هو بتاع الكونسلت دكت سيلينج وكونسلت دكت، ازاي نخش نعمل له سيلكشن من الكتالوجات. تمام. يا ريت ما تنساش تعمل لايك للفيديو واشترك للقناه وتفعل زر الجرس بحيث يوصلك اشعار لحظه نزول الفيديو على القناه. ذاكروا يا جماعه قبل ما نخش في الديزاين بتاع الكورس، يا ريت تركزوا وتقروا البي دي افات دي كويس جدا، صدقوني هتفرق معاكم فوق ما تتخيلوا. قدام كميه معلومات، انا عارف ان كميه المعلومات فيها كبيره قوي، بس لازم تذاكر منها. ما ينفعش يكون مهندس تكييف مركزي او مهما كان تخصصك ايه من غير ما تكون عارف الاساسيات. دي الاساسيات اللي انت بتبني عليها الادوار بتاعتك بعد كده. دي الاساسيات اللي بتبني اي مهندس، سواء بقى كان تكييف مركزي او مهما كان تخصصه. لازم أن يكون عندك الاساسيات اللي تميزك عن غيرك، والا هيكون ايه الفرق ما بينك وبين العامل اللي شغال تحت ايدك. وصلت؟ شكرا، والى اللقاء في المره القادمه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.